هل تعانين من التجاعيد الدقيقة تحت العين؟ أو الهالات السوداء المزعجة؟ أو انتفاخ الجفون الذي يزعجك، الذي يجعلك تبدين مراهقة؟ اليوم أقدم لك وصفة طبيعية قوية تعمل مثل السحر في شد البشرة حول العين، تقليل الانتفاخ وتفتيح الهالات السوداء بعمق. هذه الوصفة تغطي البشرة الرقيقة تحت العين، تنشط الدورة الدموية وتحفز إنتاج الكولاجين لتمنحك مظهرا شابا ومشرقا من أول استخدام. شاهدي الفيديو حتى النهاية لتتعرفي على المكونات الطبيعية وطريقة التحضير السهلة في المنزل، واستعيدي نظرة مشرقة مليئة بالحيوية والشباب. زيت الزيتون تكون بكر أصلية من العصرة الأولى، خالية من الملح، أو اختاروا زيت الزيتون تكون أصلية ليس مضاف لها زيوت ثانية. زيت الزيتون مضادة للأكسدة، تعالج الهالات السوداء الموجودة حول العين، تزيل الدوائر الغامقة تحت العين وحول العين، كما أنها تشد منطقة حول العين وتزيل التجاعيد. ملعقتين صغيرتين من زيت الزيتون. لها 3 ملاعق كبيرة من ماء الورد. يمكنكم تحضير ماء الورد بأنفسكم في البيت. نخلط المكونات جيدا. نحتاج إلى الشرائح القطنية هكذا، هذه نقسمها إلى 2. نغمس الشريحة في المحلول. نضعها على الهالات السوداء بهذه الطريقة ونتركها ربع ساعة، 2 في اليوم، صباحا ومساء. بعد مرور الربع ساعة نقوم بإزالتها ونعمل مساج بأطراف الأصابع من أجل تنشيط الدورة الدموية. نجفف المنطقة جيدا بقطنة ونتركها. نستعمل الوصفة هذه 2 في اليوم لمدة ربع ساعة. يمكنكم الاحتفاظ بالخلطة ل3 أيام. الوصفة صالحة للرجال والنساء والحوامل والمرضعات.